كيعملوا ديك ال coin. ها هما خربي كيجوا هادو كيجوا من الملاليين مع محمد. دابا حنا غنطلعوا في الطريق حنا نخليو الطريق والوزن ونشبروا واحد الطريق اخر بلاتي. اذا هذه الطريق بولوازن هذه سبقنا مشينا نهار الشهر. ها هو ايوا هذه بولوازن هي كتطلع الجبل الابيض، هي هذه هذيك هذا هو الجبل الابيض فين هو كتطلل على فحص المهار. هاد بولوازن واحد الشهر مزيون بزاف، فيه عاود ديور الضيافة، فيه القهاوي، فيه هادي وهادي. هاد واد الليل حنا غادي باقي عمرنا ما مشينا له، حنا غادي نجوزو منه، غادي نمشيو له. هي هادي الطريق ديالو، هاد الطريق كيكري الطوموبيل يجي يهرس يما هنا، وهادي غتدي، وهاد الطريق هادي كتخرج في عيليين، في الملاليين، في الملاليين كتخرج في الملاليين. السلام عليكم. كنخمون. ها هنايا كاين هاد الكوارت هنايا، ها هما فين هما هادو كيجيو من الملاليين، كيجيو من هاد تاع الغبابه هنايا دابا لان كاين ال piste، كيعجبهم يمشيو في هاد السياحة وفي هاد الجبل. حنا غندخلو على واد الليل، ها هي هادي عمرنا ما طلعنا منها، ولكن كنت عملت لكم واحد الفيديو واحد النهار من السرور وكتظهرنا واد الليل وفوق منا العنصر. دابا حنا ماشيين لديك واحد، دابا حنا ماشيين لواد الليل، هادي الطريق لواد الليل. حنا غادي نمشيو، ها واحد هنا كي راه عنده شي المعيزات، غنوقف نتساودو. صافي صافي صافي. هذا السيد مسكين اللي كيرعى هاد المعيزات سخسيناه على واد الليل، قلناها واد الليل نمشيو لا السارة نمشيو حتى لواد الليل الفوقية، راه كاين الطريق ولكن تما خصكم ترجعوا بحالكم، ما كتخرجش في العنصر. ها البكرة ديال شو الكسيبه كتستناها بصح كتستناه. قلت له شنو عندكم تما في ديك الواد اللي خلي والو، القضية ضعيفة انت عندنا الله سبحانه وتعالى. قلت له الكرموس كاين شي كرموس؟ قال لي هاد الجنان ديالي ها هو، ملي تكونوا راجعين دخلوا له قطعوا الكرموس وديو الكرموس. قلت له لا حنا ما نديو غناكلو. قال لي لا عمروا السطال وديو السطال. قال لي حتى ما عندكمش شي سطال هو عندي تما السطال عمروه وديوه. هو دابا المهم حنا شكرنا قلنا له لا الحمد لله، وملي كنا راجعين نشوفوا ديك الساعة نقولوا ناكلو ندخلوا ناكلو غاشي جوج الكرموسات. نروح وكيضحكوا بالفرح كيقولها. وقال لك ما خصو والو، خصو غير يكون وقلت له واش خصك شي حاجة، كتحتاج شي حاجة ولا هادي؟ كي راه سارح مش كي راجل كبير. قال ما خصني والو، خصني غنكون مزيان مع ربي. ايوا قلت له اكثر من هادي. شفتي الناس في باقيين الناس بصح هذا باقي ما تخلوش ديك الشيء د العلمانية، ديك الرهف وديك فهمتي، وديك حب المادة وحب ديك الشيء. راه شغلوا مع ديك المعيزات. العظيم قلنا هادشي الجنان ديالي، قلنا ما يهضر معكم حتى شي واحد، دخلوا بقاو تقطعوا. اش كاين؟ هادي عندهم هنايا، هادي ديال الجداد، هادي ديال تربية الدواجن، هي هنايا في واد الليل. هذا واد الليل، هذا واحد الشهر حنا عمرنا ما جينا له، ولكن حنا غنعملو فيه واحد الدورة كيبان مزيون. مدرسة واد الليل ياك، هذه مدرسة مجموعة مدرسة واد الليل. ها واد الليل راه الجامع فين كتبان، هاد الشهر حنا داخلين له. حتى هنا كيبان كاين الماء موجود، نساهم كيصبنا هنايا. ها هما عندهم هادي ها هادي واد الليل كتبان مزيون. شو على ديار عندهم هنايا محمد، الفيلات عندهم هنايا مع الديار الديار التقليديين، الفيلات الجامع كدار مزيون. هذيك هي الجامع اللي كنا كنشوفوها من فوق محمد، ديك السرور كنا كنشوفوها واد الليل من فوق. كدير كدير هنايا مزيونين. ها الديور التقليديين البادية. هادي واد الليل. باقي ال finale ولا باقي نزيد؟ حنا ملي توقف صافي واقيلا صافي. ها؟ باقا الطريق هادي بحال الناس عدلوها الرسوم ولا شي حاجة، كاين وحدة من هنا. دابا حنا ماشي غير في يد الله. القدامين بداو كيتيحوا، ها هما فهمتي، بقاو اللي كيمشيو ماليهم الاوليات صافي. كي الجماعة عندهم مزيونه. باقا كتزيد هنا كتطلع. ها الماء فين؟ ايوا. انا ما نسقسي. ها الجامعة فين هي؟ ها الجامعة كتظهر مزيونه، ما كيظهر حتى شي واحد هنا. ما تلاقينا من غير ديك الراعي، تلاقينا حتى شي واحد هنا. واحد مفترق الطرق. اللي غنعمل معاه. ان شاء الله ديال كاينين هنايا. رجعوا. لا وقف هنايا، هنا نرجعوا ديك الساعة صافي. شوفوا هاي عرفنا فين الجامع. كتدي هادي. هذه كدير الود الليل الفوقية وما كاينش الشورى تاع على جماعة عندك صحابي من هنا نقلبوا بحالنا. ياك؟ آه. لان ملي ما كتخرجش العنصر. حنا صحابنا كتخرج وبحسن. لا، اذا كنت كتخرج العنصر كتخرج في احسن نهار. مزيان. حنا مرة اخرى كنا صورناها من فوق. على دويره عاوتاني. شاهد شفتها، الطبيعة هنايا فهمتي مع العبد شريفه. لاباس؟ كيف كنتم؟ لاباس؟ مزيانين؟ الحمد لله. نعم. اكد علينا مزيان. في الجبال ماشي تسيبوا الدخيل على اليمين. الطرق العادية. هي الاولى. الاولية. غنوقفوا الطنوبير مع وقفوها ولا دخلوها عند دخله. داخله. زيد. دخله تما تشابوله مدورة عرعار. خلوا تما الطوموبيل هذيك تشابوله الخي. وانتم كنزلوا ورجبوا شي واحد شوش حتى رجبوا شي حاجة. وماشي تسيبوا حاصه لا سبري عرعار لا سبري. وخلق معمر بالشجار، طلع معاك سبري تما مع الحاشية هم تما جدو جنابر معمرين بالماء وحاطين مهرس شوية من كيسين خش ليوه مزيان وطلعوا ديك الشجار وعمروه بالكرموس. والله يعرضكم السلامة. والله يرحم لك الوالد. عرفتي شنو كاين؟ نعم. اذا عشنا وحينا الله في العيد نجيو نديو من عندك الجديد العيد. اذا طول الله فرحك. والله يرحم لك الوالدين، بارك الله، والله يخلي لك الصحة والعافيه. اللهم الخير موجود. الحمد لله. عمري وقتي ودوه الدراري. الله يرحم لك الوالدين. وارجعوا. الله يرحم.